هنتابع مع حضراتكم زيارة سيادة الرئيس وتناول وجبة الإفطار مع أعضاء التدريس، حيث قام السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة بزيارة الأكاديمية العسكرية المصرية، رافقه خلالها الفريق الأول عبد المجيد صقر القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، والفريق أحمد خليفة رئيس أركان حرب القوات المسلحة وقادة الأفرع الرئيسية وعدد من قادة القوات المسلحة، حيث تناول السيد الرئيس وجبة الإفطار مع أعضاء التدريس والطلبة المستجدين وأسرهم وعدد من دارسي الدورات المدنية بالأكاديمية. نتابع مع حضراتكم. قام السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة بزيارة إلى الأكاديمية العسكرية المصرية، رافقه خلالها الفريق أول عبد المجيد صقر القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، والفريق أحمد خليفة رئيس أركان حرب القوات المسلحة وقادة الأفرع الرئيسية وعدد من قادة القوات المسلحة، حيث شارك السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي وجبة الإفطار مع أعضاء هيئة التدريس والطلبة المستجدين وأسرهم وعدد من دارسي الدورات المدنية بالأكاديمية. برحب بيكم أهلا وسهلا، سعداء بوجودكم معانا، وإحنا سعداء إن إحنا موجودين معاكم. ولما عرفنا إن أنتم هتبقوا موجودين في رمضان قلنا فرصة كويسة إن إحنا نلتقي بيكم ونشكركم على أبنائكم اللي هم بقوا منضمين دلوقتي سواء للقوات المسلحة أو لبقية مؤسسات الدولة. وأنا عايز أطمنكم، يعني أنتوا بتشوفوا صورة دلوقتي بس شكل، لكن إحنا حرصنا جدا خلال السنوات الماضية على إن إحنا نعمل تطوير كبير. وأنا يمكن قلت من كام يوم لزمايلنا هنا لطلبة الكلية إن عملية التطوير ده عملية مستمرة لا تنتهي. يعني مش نعمل حاجة النهاردة ونقول هي دي الحاجة المثالية وخلاص. فأنا عايز أقول لكم إن الكلام اللي معمول دلوقتي هو محاولة مننا كدولة ومؤسساتها إنها تعمل تطوير للأداء وللمستوى، مش بس شكل كويس ممكن نبقى فرحانين بيه، لا احنا البرنامج أعمق من كده بكتير. احنا بنناقش وبنجهز شخصية برامج محترمة جدا جدا عملها متخصصين، مش احنا، عملها متخصصين من أساتذة الجامعات في علم النفس والاجتماع والسلوكيات. واتعملت البرامج ديت حتى البرامج المعرفية اللي فيها، يعني زي ما انتم شفتم هنا الطلبة والمرشحين والمستجدين، إزعالهم المستجدين اللي هم موجودين معانا دلوقتي هياخدوا مستوى معرفي جيد جدا، سواء كان هندسة أو هندسة حاسبات أو سياسة واقتصاد أو علوم اللوجستيات. فحاولنا إن احنا تبقى شخصية متكاملة قادرة على أنها تدير أمور عملها بشكل علمي وبشكل حرفي جدا جدا جدا. أنا حبيت أقول الكلمتين دول عشان تبقوا مطمنين إن أبنائكم زي ما كانت موجودة في الأسر مهتمة وحريصة، عايز أطمنكم إن شاء الله إن هم موجودين برضو هنا في إيد أمينة حريصة على إن هم ياخدوا الرعاية الكاملة في كل المجالات من الاحترام والتقدير والمعرفة والعلوم المختلفة والمهارات المختلفة. دي نقطة. النقطة الثانية كان لازم أشكركم على لأن احنا
الحقيقة في عملية الانتقاء وعملية الاختيار كانت واحنا مش بنقول كلام برضو عشان احنا قاعدين مع بعض، لا، اللي احنا فيه ده هو أفضل اللي موجود واللي تم تقدمه من كل التخصصات، هو ده الأفضل. ده معناه إن أنتم الأسر والأهالي اللي موجودين هنا النهاردة هم قاموا بجهد كبير ورعاية كبيرة، فبهنيكم عليها وبشكركم أيضا على هذا الأمر. يعني يمكن يكون أنتم محتاجين تسمعوا عن الأوضاع وكده، بس أنا خلال الكام يوم اللي فاتوا اتكلمنا في الموضوعات دي كتير، وأنا هقول كلمة واحدة مهمة قوي، لأن كنت بحس دايما إن المصريين يعني قلقانين، وده أمر برضو أمر جيد، لأن الأحداث اللي موجودة حوالين مننا الحقيقة تدعو للقلق. لكن طالما الناس في مصر، الشعب المصري متماسك وعلى قلب رجل واحد، أي تحدي بفضل الله سبحانه وتعالى هنقدر نتجاوزه. وزي ما انتم شايفين يعني العالم مش بس المنطقة بتاعتنا بتدور فيها أحداث كتير جدا متسارعة ومتناقضة أحيانا، وبالتالي الحفاظ على الدولة المصرية وعلى مقدراتها هو ده شغلنا الشاغل. وبالتالي احنا بنتعامل مع كل القضايا وكل التحديات بحسابات دقيقة جدا جدا، بتريث وبصبر كبير جدا جدا. لكن عزائي الوحيد ان شعب مصر، ودي مش مجاملة والله، دي مش مجاملة لكم، هو اللي مخلي الأمور رغم قسوتها ورغم ظروفها الصعبة نقدر نجابهها بيكم انتم المصريين، وقبلنا طبعا بالله سبحانه وتعالى اللي مطلع علينا وشايف احنا بندير الأمور ازاي. احنا بنسعى دايما للتهدئة وإيقاف إطلاق النيران ومنع المنازعات، يعني عمل كل ما يمكن لتهدئة أو إيقاف الصراعات والاقتتال والحروب. ده الدور اللي احنا دايما حريصين فيه، لأنه شارك أبدا وأنا بطمنكم، وده أمر يمكن يكون في وسط الأحداث المضطربة جدا جدا الناس تقول ازاي الدولة المصرية في كل ده هي ثابتة ومستقرة. هي ثابتة ومستقرة زي ما قلت كده الأول بالله سبحانه وتعالى، لأنه مطلع علينا وعلى تصرفاتنا، والوجود اللي احنا موجودين فيه مش ماشي لوحده، الوجود اللي احنا فيه ليه صاحب، واحنا حريصين في إدارتنا لأمورنا على ان احنا ننتبه ونراعي ما أمكن، إن ربنا سبحانه وتعالى مطلع علينا وهيحاسبنا على كل حاجة بنعملها. مش عايز أطول عليكم، كل سنة وأنتم طيبين، لكن بتطمنوا بفضل الله سبحانه وتعالى إحنا بخير وأمان وسلام، وبفضل الله لن يستطيع أحد، مش عشان إحنا موجودين ولا إحنا قادرين، لا، عشان هو موجود وكفى به. كل سنة وأنتم طيبين.